السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة وصفات وجيلة مع فيديو جديد ووصفة جديدة. كنتمنى يا ربي هذا الفيديو يلقاكم في تمام الصحة والعافية. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم فطائر قطنية رائعة جدا، دغيا كتوجد معنا وما كتاخدش معنا وقت طويل. قبل ما نبدا الفيديو كنتمنى انكم تشجعوني بلايك الفيديو، الاشتراك في القناة الا كنتوا اول مرة كتشاهدوا القناة ديالي على اليوتيوب. بلا ما نطول عليكم، بسم الله على بركة الله. غادي نحتاج لهاد الوصفة كاس الا ربع ديال الماء، كاس الا ربع ديال الحليب كيكونوا دافئين، 2 معالق صغار ديال خميرة الخبز، القليل من الملح، وغادي نحتاج بياض بيضة، وكذلك 4 كاس زيت شوية ديال الزيت. بالنسبة للمقادير بالتدقيق غادي نخليها لكم في صندوق الوصف بالغرام. غادي نخلط العناصر مع بعض. ضفت ملعقه صغيره ديال السكر حبيبات. غادي نخلط السوائل مزيان مع بعضياتهم، وغادي نضيف الدقيق تدريجيا. بالنسبه للدقيق عندي هنايا 4 ديال الكؤوس ونص، اي ما يعادل 450 او لو 70 غرام ديال الدقيق. كنبدا نجمع العجين ديالي. صراحه ما كتديش معنا شي وقت طويل، غير كنجمعوها وكنضيفوا لها معلقه ديال الزبده. بالنسبه للزبده كتخلي لنا واحد الطراوه في هذه العجينه وكتجينا هشيشه ورائعه. من بعد ما كتدخل ليا الزبده مزيان في العجين ديالي كما كتشوفوا كنتحصل على عجينه هكا طريه ملساء. كندهنها بشويه ديال الزيت وكنغطي عليها وكنخليها تختمر. من بعد غادي ندوزو للحشوه اللي غادي نحتاج فيها 2 حبات ديال القرعه اولا غير حبه وحده على حسب اللي بغيتو. كناخذ واحد المقلاة تكون ما كتلصقش وكندير فيها القليل من الزيت. من بعد كنبقى نقلب في القرعه ديالي مزيان حتى كتحمر وكتاخذ واحد اللون ذهبي. ممكن انكم ديروها في الصينيه وتدخلوها للفرن. انا كتعجبني هاد الطريقه، ما كتديش لينا الوقت نهائيا على الفرن. كما كتشوفوا معايا هذه هي القرعه من بعد ما ذهب اللون ديالها. غادي ندوز هنايا عندي الكفته، واحد معلقه ديال لا شابلور، 2 دروس ديال الثومه، واحد نص بصله حكيتها في الحكاكه الغليظه، وغادي نضيف شويه ديال الملح. بالنسبه للاخوات اللي ما كيتوفرش ليهم لا شابلور غادي تاخذوا شويه ديال الخبز، تفزقوه هكا في الماء، ديك اللبابه ديالو تفزقوها في الماء وتعصروا من هذاك الماء مزيان وتضيفوه للكفته ديالكم تعجنوها نفس الطريقه. كناخذ واحد المقلاة كندير فيها شويه ديال الزيت وشويه ديال الزبده وكنشحر فيها مزيان هاد الكفته حتى كتاخذ لينا داك اللون الذهبي كما كتشوفوا معايا. هنا في هذه الاثناء غادي نجمع هاد الكفته نحطها في واحد الطبسيل. من بعد غادي ندوز نكمل الحشوه ديالي. غادي نحتاج في الحشوه واحد البصله كبيره مشلضه كما كتشوفوا معايا، وواحد الفلفله كبيره حتى هي شويتها وقطعتها صغيره، وكما كتشوفوا معايا حتى ديك القرعه اللي شويتها في المقلاة قرطتها هكا بالموس اولا ديروها في الهشوار اللي عندكم. بالنسبه للفلفله الا كانت عندكم الحمراء راه هي احسن، كتجي زوينه في هذه الوصفه. ما كانتش راه قضيو بحالي بالفلفله الخضراء. بالنسبه للبصله اول حاجه كنخليوها انها تدبال وتهبط لينا مزيان الذهب، عاد كنضيفوا عليها الفلفل لان الفلفله ما كتاخذش لينا واحد الوقت طويل في الطياب لانها راها مشويه اصلا. وحتى القرعه كنضيفوها اخر شيء لان راها طايبه من قبل. دابا غادي نرجع ديك الكفته للمقله وغادي نضيف شويه ديال القزبور ومعدنوس. هنايا عندي العطريه ديال الكفته، الا كانت متوفره ما كانتش ماشي مشكل. هنايا انا كنخلط العطريه شويه ديال الابزار، السكينجبير، الخرقوم، التحميره. المهم دائما انا كيكونوا عندي هكا مخلطين في القريعه، خديت منهم واحد المعلقه. كنخلط هاد الحشوه مزيان باش يتجانسوا العناصر. غادي نضيف اعشاب منسمه الا توفرت عندكم، ما كانتش ماشي بالضروري ديروا غير شويه ديال الزعتره اولا تستغناو عليها. بالنسبه للاجبان انا درت هنايا الجبن، شويه ديال الجبن، ودرت كذلك الفرماج الاحمر. الا ما كانش عندكم الجبن ممكن انكم ديروا واحد 3 الحبات ديال الفرماج. الحشوه ديالنا كنخليوها جانبا. كندوزو للعجينه كما كتشوفوا راها اختمرات. هاد العجينه ما كتحتاجش اننا نخمروها 2 المرات، مره واحده كافيه. كما كتشوفوا انا غادي دائما خصنا نستعينوا بشويه ديال الدقيق، غير شي شويه، ما نكثروش بزاف باش ما تنشفش معنا العجينه باش تبقى لينا طريه. كندوز نقطعها بهذه الطريقه. ممكن انكم توزنوها. بالنسبه للاخوات اللي عزيز عليهم انهم يوزنوا الحبات
غادي ديروا 60 حبه 60 غرام عفوا في الحبه الواحده. كما كتشوفوا معايا كنكورها بهذه الطريقه. تحصلت على 12 الحبه ديال الفطائر. ممكن انكم تكبروهم او لا تصغروهم، لكم حريه الاختيار. هنايا الحشوه من بعد ما بردت ضروري ما انها تكون بارده عاد نخدموا بها. كندوزو نطلقوا العجينه ديالنا، كنطلقوا على شكل دائري. ممكن انكم تطلقوا بيديكم كما كندير اولا تستعملوا الدلاك، يعني اللي عندكم تقدروا تستعملوا. كنحاول انني نفرق هذه الحشوه بالتساوي. انا الصراحه الله كيعجبني انني نعمر الحشوه تكون كثيره في المملحات هكا. ما كيعجبنيش ندير غير شي شويه. نتوما الا بغيتو ديروا شي حاجه قليله، كل واحد وكيفاش كيبغي الحاجه ديالو. المهم غادي ندوز نعمر كاع الكميه، ومن بعد غادي ندوز نشكلها بهذه الطريقه. كنجمع الاطراف، ما كنوصلوش الحشوه للاطراف باش هكا العجينه تلصق لينا مع بعضياتها بكل سهوله. شفتوا كيفاش كتجي؟ دائما كنستعانوا بشويه ديال الدقيق القليل فقط كما كتشوفوا. غادي نحاول انني نجمع الاطراف كما كتشوفوا بهذه الطريقه. طريقه سهله ورائعه. ضروري تزيروا ملي كتكونوا كتجمعوا الفطائر ديالكم، تزيروا بيديكم مزيان باش هكا كتبقى مسدوده، يعني الحشوه ما كتخرجش على برا. وكنضغط عليها كما كتشوفوا. عمرت كاع الفطائر ديالي وغادي ندوز نزينهم. غادي نكونوا موجدين واحد الصينيه اللي غادي تدخل الفران، فرشين ليها البابي كويسون، اولا ما كانش كتلصق يعني ممكن دهنوها غير بالزيت وتحطوا فيها. كما كتشوفوا بالصط الفطائر من بعد كنقطعوهم بهاد الجراره ديال البيتزا على 4، وكل مرسو كنعاود نقطعو مره اخرى كما كتشوفوا. طريقه واضحه في الفيديو. في هذا الاثناء كنكون طربت ديك صفار بيضه اللي خليت من بياض البيض اللي درت في العجينه. كنضيف ليها شويه ديال الماء لديك البياض البيض، وشويه واحد القطرات ديال الخل باش ما كتبقاش ديك الريحه ديال الزفوريه ديال البيض. هنايا ممكن تزينوا باللي عندكم اللي بغيتو. هنا ممكن ديروا الزيتون. انا كانوا عندي هاد لي طوماط سوريس في الثلاجه، قلت نزين بهم علاش لا. غادي ندير جنجلان من الفوق، وكذلك السانوج او لا. المهم هاد الحبوب السوداء يمكن سميتهم السانوج على ما اظن. المهم كاين راه كيتباع حتى الجنجلان كحل، ممكن انكم تزينوا به. هادو هما الفطائر ديالنا. بالنسبه للفران كنديروهم على عافيه من التحت ومن الفوق على درجه حراره 200 درجه. الا كنتو كطيبوهم في الفران ديال الغاز غادي تدخلوهم الفوق حتى يطيبوا على درجه تكون عاليه. من بعد كتهبطوهم للاسفل يتحمروا على وجههم. ملي كتخرجوهم من الفران مباشره يعني كتغطيوهم بواحد المنديل ضروري باش هكا كترجع عليهم الرطوبه ديالهم وكيجيونا رطبين قطنيين. كما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديالهم. شوفوا كيفاش جاو محمرين من التحت ومن الفوق، رائعين جدا. ما كيديوش معانا وقت طويل، كيختمروا مره واحده. شوفوا كيفاش كيجيو رائعين قطنيين ما شاء الله. كنصحكم انكم تجربوهم. بزاف ديال الاخوات كيقتصروا انهم يديروا مملحات غير في رمضان، ولكن انا كنصحكم انكم ديروهم في هذا الجو الشتوي. صراحه الفطائر كيكونوا زوينين، شي حاجه للقوتي هكا خفيفه زوينه مع براد ديالاتاي، رائعين جدا. كنتمنى انكم تجربوهم حبيباتي، وما تنساونيش بالدعاء ديالكم. شي دعيوه مزيانه الى كنتوا استفدتوا من هذا الفيديو. كنتمنى حبيباتي اللي تبقات الوصفه دوز عندي الانستغرام وتصيفط لي التطبيق ديالها. كنتمنى هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم والاستحسان ديالكم. دمتم في رعايه الله. الى اللقاء، الى فيديو قادم ان شاء الله، وصفه جديده باذن الله. مع السلامه.